بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، تحية طيبة أحبتي. استكمالا لموضوعنا فيما يخص طبيعة العلم وبنيته، سنتحدث الآن عن النظرية العلمية Scientific Theory. طبعا حتى نوضح مفهوم النظرية العلمية لابد من دراسة واعتبار بعض النظريات العلمية مثل نظرية الخلية ونظرية التطور بين هلالين. وبما لي أنا شخصيا على هذه النظرية Evolution Theory وعلى عالمها داروين، يعني أنا هنا يعني سبحان الله، يعني هذه النظرية الإلحادية أنا في رأيي لا أفضل أن أخوض فيها. هي موجودة يعني في النسق، أنا لن أخوض فيها لسد هذا الباب من بداياته. طبعا النظرية العلمية، طبعا هنا النظرية العلمية تفسير لجانب من جوانب العالم الطبيعي يمكن اختباره والتحقق منه مرارا وتكرارا وفقا للطريقة العلمية باستخدام مناهج مقبولة من الملاحظات والقياسات وتقييم النتائج، وحيثما كان ذلك ممكنا طبعا. وتختبر النظريات في ظل ظروف مسيطر عليها في التجربة بظروف غير قابلة للاختبار التجريبي، وتقيم نظريات من خلال مبادئ التفكير المنطقي، خلال الدلالات التي تعطينا إياها. طبعا هكذا تقيم النظريات العلمية. إذن هنا النظرية العلمية هي تفسير لجانب من جوانب العالم الطبيعي يمكن الاختبار والتحقق منه مرارا وتكرارا وفقا للطريقة العلمية كما تحدثنا سابقا: ملاحظة، تجريب، فرضيات، وباستخدام مناهج مقبولة. خصائص النظرية العلمية تتمثل في النحو التالي: تصورات ذهنية تتكامل في نظام معين. كتبت مرتين. توضح العلاقة بين مجموعة من المبادئ والتعليمات العلمية. إذن هي مجموعة من التصورات الذهنية الخاصة في العالم طبعا. أيضا مجموعة تصورات ذهنية وتكوينات فرضية تفسر ظاهرة ما، تتسع الشمول الواسع وتحتاج إلى تجربة وإثبات حتى يتبناها المجتمع العلمي. إذن هي تصورات مرة أخرى ذهنية وفرضية تفسر ظاهرة أو ظواهر ما. أفكار علمية لها ما يدل على صحتها، بينما جوانب أخرى منها لا تزال غير مثبتة ويحتاج بعضها إلى إثبات. رابعا، أفكار والتصورات العلمية لم يجمع عليها العلماء بعد. هي أوسع شمولا من المبادئ والتعميمات، إلا أنها أقل ثباتا، وإما أن ترفض كلية إن كانت النظرية غير ولهذا تعدل النظرية أو ترفض في ضوء الأدلة والبراهين العلمية. يعني هي ترفض أو تقبل في ظل البراهين العلمية. خامسا، تكوينات فرضية تؤيدها بعض المشاهدات والتجارب على نطاق واسع، لها قدرة على التفسير أو تفسير مجموعة من الظواهر والأحداث الطبيعية منها أو الحيوية، صالحة للعمل ما دام أنها ناجحة في تفسير المشاهدات والملاحظات التي تدخل في نطاقها. أما هنا مهم جدا: أما إذا ظهر جديد يتناقض معها فإما أن تعدل بحيث تصبح ملائمة، وإما أن ترفض كلية إن كانت النظرية غير قابلة للتعديل. وكلما زادت قدرة النظرية على تفسير مجموعة كبيرة من الظواهر والأحداث زادت أهميتها وأدى ذلك إلى قبولها من المجتمع العلمي. إذن هذه عندي طبعا خصائص النظرية العلمية. هي تصورات ذهنية، أفكار لها دلالات، لا بد من دلالات لها حتى يتبناها المجتمع العلمي. أيضا في نقطة سابعة: إذا كانت مجرد abstract يلجأ صاحب النظرية لتشبيهها ببعض الأشياء المادية المحسوسة تسهيلا لفهمها. طبعا وبالرغم من أن النظرية العلمية قابلة للنقاش والجدل العلمي، إلا أن لها أهمية كبرى في مجال البحث والتفكير العلمي، وتتضح أهميتها العلمية وأهمية النظرية العلمية بما يلي:
تساعد في تجميع الحقائق والمفاهيم والمبادئ العلمية، وبالتالي تربطها وتنظمها في صورة لها معنى. إذا النظرية العلمية تساعد في تجميع الحقائق والمفاهيم العلمية وتربطها وتلمها إلى بعضها لتأخذ معنى. تقدم تفسيرا للعديد من الظواهر والأحداث الكونية، وهي غالبا ما تفسر الأسئلة التي تبدأ بماذا، والتي يصعب على الحقيقة العلمية أو المفهوم العلمي أو المبدأ العلمي تفسيرها. مثلا يعني هنا ماذا أو لماذا ينطلق الإلكترون عن الفلز عند سقوط الضوء عليه؟ تقول لأن الضوء مكون من جسيمات لها طاقة تعطي طاقة إلى الإلكترون مثلا. هذه هي النظرية العلمية. تساعد على التنبؤ بالظواهر أو الأحداث غير المعروفة. من أهداف العلم التنبؤ prediction، فتسهم باكتشاف المعرفة العلمية ونموها وتطويرها. أيضا توجه التفكير العلمي، فالنظرية العلمية على اختلاف الباحثين تعتبر موجها أو مرشدا للباحثين، فتحثهم على البحث العلمي والتفكير الدائب والدائم، وهي مرشدة طبعا للبحاثة في شتى أنحاء أو في كل أنحاء العالم. إذن في هذا الفيديو أحبذ تعرفنا على النظرية العلمية، قلنا أنها تفسير لجانب من جوانب العالم الطبيعي، تعرفنا على خصائصها وتعرفنا على أهميتها بصفتها موجها للنشاط العلمي والنشاط الإنساني. في هذا الفيديو أحبتي أرجو أن يكون الفيديو قد أفادكم. لا تبخل على الشير واللايك، الاشتراك في القناة، كتابة التعليقات وطرح الأسئلة. مرة أخرى أشكر لكم حسن استماعكم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.